toi pour le Sébastien. نحن نوصلوا نعرفوا كيفاش هذايا تتصنع، كيفاش وصلنا للبرودوي البروفيلي هذايا، كيفاش وصلنا له. دونك باش نبداو من المرحلة الأولانية اللي نوصلوا لأقرب حاجة اللي هو البروفيلي هذاك، خاطر هو شباك وأنابيب راهو ماهوش قطايع أطفال، هو بروفيلي هذا يسمى بروفيلي، بروفيلي كامل، طوله 5 متر 80 ما بين 6 متر ونص، انت الفورمه نتاعو هو اللي باش يعمل لك الشباك ولا باش يعمل لك البيت، سولون القياسات اللي تعطيهم لك الكليون. دونك نحن نبداو